أيها السادة الأكارم والمستمعون الأفاضل، لقد عاش سلفنا في القرون الأولى عيشة العز والمنعة والكرامة والافتخار، وقادوا العباد والبلاد وحكموهم عبر الأزمان ومدى الأعصار، وقاموا بالعدل والقسط على السواء حتى شهدت لهم الأعداء. ولكن عندما تباعد المسلمون عما أمروا واقتربوا من النواهي نزلت عليهم الشدائد وحاقت بهم الدواهي، وحينما أهملوا العمل بما جاء في السنة والكتاب أدركهم الانخفاض والتدهور مثل العذاب. وإنما في اليوم على عكس ما في الأمس، فالناس قد اختلت أخلاقهم وتطرق إليهم الفساد وبعدوا عن امتثال الأوامر والانقياد، وتنازعوا ففشلوا واشتعل بينهم لهب العداوة والعناد. فيا عباد رب العباد، إلى ما هذا الفوضى وحتى ما هذا الرقاد؟ استيقظوا من سباتكم العميق ونومكم الغريق، واعتبروا بما يلقى عليكم من الوعيدين، فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وتوبوا إلى الله رب العالمين وعضوا بالنواجذ على سنة رسوله سيد المرسلين. أيها الحفل الكريم، أقدم إلى حضراتكم أخي الكريم محمد أبو ذر الأدروي، الطالب في الصف الخامس للعربي، كي يتحدث أمامكم عن بعض ما نحن عليه اليوم. فليشهد المنصة وليلقي الخطبة مشكورا. أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أمر بطاعته ونهانا عن معصيته، ووعد الصالحين بجنته ومستقر رحمته، وتوعد العصاة بدار نقمته وزوال نعمته. نحمده تعالى ونسأله أن يجعلنا من المصطفين الأخيار، وأن يخلصنا بخالصة ذكر الدار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، له على خلقه الحجة بلا نزاع. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع، منور الأبصار ومشنف الأسماع ومالوف اتباع. قال له الله جل ذكره: قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد النبي المختار، وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار، وعلى التابعين لهم بإحسان في اقتفاء الآثار. رئيس الحفل المؤقر وزيوفنا المبجلين والعلماء الأفاضل والمستمعون الأكارم، كتاب الله يناديكم للإيمان، ورسول الله يدعوكم إلى الإحسان، فما لكم لا تسمعون الرسول ولا تجيبون القرآن؟ أفي آذانكم وقر أم على قلوبكم الران؟ أم استحوذ عليكم الشيطان وزين لكم الفسوق والعصيان، فأقبلتم على الفساد وأعرضتم عن تعاليم الأديان؟ قال الله تعالى حكاية: ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
كان المسلمون إذا سمعوا الآيات القرآنية أو الأحاديث النبوية قالوا سمعنا وأطعنا وأقلعوا عن الخطية، ولم يصروا على ما فعلوا من المخالفات الشرعية فترى أعينهم تفيض من الدمع لما عرفوا من الحق، ونفوسهم عن الضلال مرعبية. وإذا نظروا في الآيات الكونية وتفكروا في المخلوقات الإلهية عرفوا قدرة الصانع الحكيم، وقالوا بألسنة طاهرة زكية: ربنا ما خلقت هذا باطلا، سبحانك فقنا عذاب النار. أيها المسلمون، وأنتم اليوم عن الحق معرضون، وفي الباطل تخوضون، ولصرح الإسلام تنقضون، وفي الفساد تركضون. وإذا سمعتم قول الحق تمتعظون، وبالملاهي تصحون، وإذا سمعتم القرآن تمرضون. لقد أتعبتم الواعظين وأتعبكم الواعظون. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض، أم نجعل المتقين كالفجار. يا معشر المسلمين، أين الصالح من الفاسد، والفاسق من العابد، والطامع من الزاهد؟ أين الملاهي ودور السينما وشاشات التلفزيونات الكهربائية من المساجد؟ أين بيوت الدعارة والحانات من المعابد؟ أين الطاعم الكاسي الراقد من الصائم القائم المجاهد؟ هيهات هيهات ما بين الولد والوالد، وشتان بين المقبل على الله والمعرض الشارد المعاند. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. شبابنا في الحانات والمواخير، وشيوخنا يفعلون الموبقات ويتركون الواجبات بلا نكير، ونساؤنا خارجات عن الآداب مستخفات بالحجاب. فيا له من منكر عظيم وشر مستطير. وأبناؤنا وبناتنا معرضون للفتنة والفساد الكبير، وقد استوى في الحالة المامور والأمير، والملك والوزير والغني والفقير. فلا الصغير يخاف من الكبير، ولا الكبير يستحيي من الصغير. فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. فتوبوا إلى الله قبل أن تموتوا أيها العباد، ولا تصروا على الضلال والعناد، واسلك بنفسك أيها المسلم سبيل الرشاد. ومن تاب تاب الله عليه، والله لا يحب الفساد. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض، ومن يضلل الله فما له من هاد. جعلني الله وإياكم من التوابين المتطهرين الأوابين، ووفقنا لمتابعة كتابه العزيز وسنة سيد المرسلين، آمين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فنظرا إلى أهمية الوقت وقيمته أكتفي على هذا، راجيا من الله تعالى الرضا والقبول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.